بسم الله الرحمن الرحيم. على بركة الله نكمل محاضرة نحو موضوع الفورير ترانسفورم. طلاب، مثل ما شفنا بالمثال اللي أخذناه، طبعا احنا بعدنا ممكن المثال يعني راح ناخذ كان هذا الفرع بس A، بعدنا عندنا B و C، بس حسب ما شفنا بالمثال صار عندنا بعض الملاحظات. شنو الملاحظات؟ يعني بداية نوتس. أول ملاحظة، صار عندي الفورير ترانسفورم للدلتا تي ناقص تي نوت يساوي، كان عندنا يساوي، كان عندي يساوي اللي هو exponential جي اوميجا تي نوت. يعني لازم يصير عندك يصير ببالك بانه الفورير ترانسفورم من الدلتا تي ناقص تي نوت هو exponential جي اوميجا تي نوت. هذه اول ملاحظة. الملاحظة الثانية، الفورير ترانسفورم انفيرس للدلتا اوميجا ناقص اوميجا نوت هو شي يساوي 1/2 باي تكامل من ماينس انفينيتي للانفينيتي دلتا اوميجا ناقص اوميجا نوت، نفس هذا نجيبها هنا، اوميجا ناقص اوميجا نوت في exponential. مجرد طبقت القانون مال inverse Fourier Transform inverse جي اوميجا تي دي دبليو. هنا شو راح يساوي عندي؟ هنا طلاب الناتج مالتي هو عبارة عن exponential جي اوميجا نوت تي على 2 باي. يعني خلي ببالك لما يريد الفورير انفيرس فورير ترانسفورم انفيرس الدلتا اوميجا ناقص اوميجا نوت هو ناتج اكسبوننشال جي اوميجا نوت تي على 2 باي. زين، ثالث نقطة طارت عندنا الفورير ترانسفورم علما للدلتا تي دلتا تي شنو كان ناتج؟ واحد. زين، الفورير ترانسفورم انفيرس للواحد يساوي الدلتا اوف تي. تمام طلاب؟ هذه ملاحظة مهمة، يعني لازم تعرف بأن الواحد نريد الانفيرس هو هذا دلتا اوف تي، وبالنسبة لدلتا اوف تي الفورير ترانسفورم اللي هو واحد يساوي. زين، رابع نقطة أو رابع ملاحظة أو رابع قاعدة تقول عندي التكامل ماينس انفينيتي للانفينيتي للاكسبوننشال جي اوميجا تي دي دبليو شو يساوي؟ 2 باي دلتا اوف تي. زين، ونفس الشيء بالنسبة عندك لل exponential j omega t dt يساوي 2 باي دلتا of omega. هذا عندي طلاب ملاحظات حسب ما شفناها يعني المثال السابق اللي أخذناه. هسه عندي نقطة مهمة جدا راح أسميها 5. هذه النقطة تقول ساين x. قبل لا أكمل، من تجيني بالفورير ترانسفورم التريجومتريك أو المعادلات الجيبية، شلون أحولها للأسية؟ هنا عندي إذا جاني ساين x، شلون أحولها للإكسبوننشال؟ تساوي إكسبوننشال جي إكس ناقص إكسبوننشال ماينس جي إكس على اليمين على 2 جي. وبالنسبة للكوساين x يساوي exponential jx ناقص أو زائد العفو exponential زائد jx على 2 جي العفو على 2. هنا عندك ساين x exponential jx ناقص
اكسبوننشال ناقص جي اكس على 2 جي وكوساين اكس اكسبوننشال جي اكس مثل ما تلاحظ امامك. يعني هذا تحويل الساين والكوساين للأسي، المعادلة الأسية. هسه راح ناخذ مثال او نكمل المثال اللي السابق اللي اخذناه. عندي اذا كان او اذا اجاني الفوير ترانسفورم اللي هسه راح نكتب به الفوير ترانسفورم لمن يريد الاكسبوننشال جي اوميجا نوت تي، جي اوميجا نوت تي. هنا عندي شنو؟ فوير ترانسفورم للجي اوميجا نوت تي تساوي تكامل ناقص انفينيتي للانفينيتي exponential j اوميجا نوت تي. طبعا عوضت مباشرة في exponential minus j اوميجا تي، عوضت مباشرة هنا f of t، عوضت مباشرة. تمام؟ في dt، في dt. لا ناخذ عامل مشترك minus infinity للانفينيتي، ناخذ عامل مشترك ماينس جي اوميجا ناقص اوميجا نوت في تي دي تي. هنا سوينا طلع بس الماينس جي اخذناه عامل مشترك. تمام؟ صارت عندي اوميجا ناقص اوميجا نوت تي. يعني هذا هسه اذا ندخل خارج القوس ندخله داخل القوس راح يطلع عندي هذه المعادلات الفوق. يعني مثلا هذا الناقص جي اذا تدخل على اوميجا يصير ناقص جي اوميجا تي، ناقص جي اوميجا، ونفس الشيء بالنسبة للثاني. هنا ايش راح يساوي طلاب؟ هنا الناتج مالته 2 باي دلتا اوميجا ناقص اوميجا نوت. 2 باي دلتا اوميجا ناقص اوميجا نوت. زين، اذا اجاني هنا بالمثال هنا ماينس، بس هنا زائد، بس اذا اجاني ماينس هنا الناتج مالتي راح يكون اوميجا زائد اوميجا نوت، اوميجا زائد اوميجا نوت. تمام طلاب؟ اذني يعني راح يصير ستاندرد، يصير ستاندرد عندك. يعني لازم تعرفن التحويلة الاكسبوننشال جي اوميجا نوت تي هذا، والماينس هذا راح يصير عندك زائد. يعني هسه راح نكمل مثلا بهذا السي. شوف هنا ايش يريد الكوساين اوميجا نوت تي. تمام؟ هذا عندي بالجيبية. شلون احولها للأسية طلاب؟ شلون احولها للاكسبوننشال؟ حسب ما اخذنا بالملاحظة الخامسة قبل شوية. هنا الاكسبوننشال احولها حسب ما موجود هنا. ايش تساوي عندي هذه؟ طبعا هنا يريد شنو؟ الفوير ترانسفورم. بداية أنا أحولها للإكسبوننشال حسب ما موجود عندي. هنا مكان الإكس شنو؟ أوميجا نوت تي، فإذا نعوض مكان الإكس أوميجا نوت تي مثل ما موجود. هذه شو يقول عندي؟ إكسبوننشال جي الإكس شنو؟ أوميجا نوت تي زائد إكسبوننشال هنا عندك زائد جي اوميجا نوت تي. تمام طلاب؟ على اليمين على 2 على 2. طلاب لا، هنا عندك ماينس، المفروض ناقص جي، ونفس الشيء هنا، نفس الشيء هنا جي اكس زائد اكسبوننشال ماينس جي اكس، ونفس الشيء هنا اكسبوننشال زائدا اكسبوننشال ماينس جي اوميجا نوت دي على 2. تمام؟ هسه حسب هذا اللي صار عندي، حسب هذا اللي الناتج اللي صار عندي، شو راح اسوي؟ راح مجرد انه يعني هو يريد الفوير ترانسفورم من للكوساين اوميجا نوت تي. تمام؟ يساوي الفوير ترانسفورم exponential j اوميجا نوت
تي زائد اكسبوننشال ماينس جي اوميجا نوت تي على اليمين على 2. تمام. هسه شنو اللي يصير عندي؟ راح يساوي مجرد انه يعني اقسم اللي موجود عندي. يعني ليش أنا هنا عندي فورير ترانسفورم وهنا عندي تحويل الفورير ترانسفورم، فحتى للتسهيل عملية الحل أقسم المعادلة اللي عندي، ويصير عندي فورير ترانسفورم المن. طبعا هنا راح يكون عندي نصف، هذا النصف تصير ويا الاكسبوننشال الأولى ونصف ويا الاكسبوننشال، فهنا نصف فورير ترانسفورم اليمن المن للجي اوميجا نوت تي. تمام. زائد نصف فورير ترانسفورم المن لاكسبوننشال ناقص جي اوميجا نوت تي. تمام طلاب. هسه ايش راح اسوي؟ المثال اللي اخذناه حاليا يعني قبل ثواني كان عندي اكسبوننشال زائد جي اوميجا نوت تي. شنو الناتج مالته؟ هذا. فاني مباشرة راح صيغة ثابتة تصير عندي الاكسبوننشال جي اوميجا نوت تي الفورير ترانسفورم مالته اللي هو 2 باي دلتا اوميجا ناقص، فهذا هنا زائد وهنا زائد، راح يصير عندي نصف اللي هي موجودة هنا تحويلها شنو؟ الفورير ترانسفورم في 2 باي دلتا اوميجا ناقص اوميجا نوت. تمام. زائد نفس الشيء هنا نصف، هنا عندي ماينس. اذا هذه ماينس ايش راح يكون عندي؟ راح يكون عندي زائد، راح تكون عندي هذه زائد، ففي 2 باي دلتا اوميجا زائد اوميجا نوت. هنا عندي 2 ويا 2 تختصر، هنا 2 ويا 2 تختصر. شوف صار عندي الباي دلتا اوميجا ناقص اوميجا نوت زائد باي دلتا اوميجا زائد اوميجا نوت. تمام طلاب. مجرد انه صار عندي هنا عوضت، صار عندي هذا الناتج النهائي. زين انا هنا هسه اذا اريد ارسم هذا الموجود عندي، ف ايش عندي؟ اذا اريد ارسم، شوف عندي اوميجا نوت تمام سالب اوميجا موجب واوميجا نوت سالب. هنا الاوميجا، هنا عندي اوميجا نوت واوميجا نوت موجب. تمام طلاب. هذا طبعا بدلالة مو التايم، هنا بدلالة ليش الاوميجا، لان احنا عندنا هنا فريكونسي ما عندنا تايم. زين هنا الاوميجا هنا ايش قد قيمة الدلتا باي؟ هنا باي قيمتها باي، ونفس الشيء بالنسبة للسالب، اثنيناتن قيمتهن باي. شوف هنا قيمتها باي، ونفس الشيء بالنسبة للأوميجا نوت موجب الفاليو مالتها باي. هذا رسم مبسط للمثال اللي أخذناه حاليا. هسه حاليا راح ناخذ مثال آخر اللي أخذناه، مثال هسه شو اللي عندي؟ إن هذا المثال example يقول derive
the Fourier transform of n single bars of the tau and height A as shown مثل ما راح تشوف برسم. شو عندي؟ هو قال عندي حسب هذا الرسم، يقول عندي هذا العرض مال هذا الرسم اللي موجود تاو، هذا تاو، تمام. الارتفاع شو يقول؟ هايت اي، اذا هذا عندي اي، هذا الفاليو عليه اي. طبعا هنا ما مضبوط الرسم، تمام. هسه شو يريدني؟ يريدني الفوير ترانسفورم. طبعا البالز ستاندرد فانكشن، البالز هي ستاندرد فانكشن. فهنا عندك الفوير ترانسفورم شو يقول؟ يقول عندي قانون مالته ماينس انفينيتي للانفينيتي اف اوف تي في اكسبوننشال ماينس جي اوميجا تي دي تي يساوي من عندي التكامل. هو شو يقول؟ يقول لي العرض مال هذا الرسم مالتي اللي هو التاو، فالتاو صايره يعني من بداية الرسم إلى نهاية الرسم، من بداية إلى النهاية. فايش راح يصير عندي هنا؟ إذا هنا راح يصير عندي نصف تاو بالموجب طبعا، وهنا نصف تاو بالسالب، نصف تاو. فالتكامل راح يكون عندي من سالب تاو على 2 إلى زائد تاو على 2، تاو على 2 زائد تاو على 2. زين، قيمة الاف اوف تي شقد؟ اي، هو معطينا الارتفاع الفاليو هنا اي عندك، هنا نعوض اي في اكسبوننشال ماينس جي اوميجا تي دي تي. زين، هنا شو راح يصير عندي؟ يساوي الاي هي اصلا يعني ثابت، فيطلع عندي خارج التكامل، الاي ثابت. هنا هذا شلون نكاملها الاكسبوننشال؟ شلون نكاملها؟ نكاملها المعاملة تي شنو؟ جي اوميجا، جي او ماينس جي اوميجا، ماينس جي اوميجا شو يصير عندي؟ يصير عندي خارج التكامل، يعني 1 على ماينس جي اوميجا، 1 على اللي هو اي هنا مكانها 1، فراح يصير عندي جي اوميجا، والماينس يصير عندي هنا في الاكسبوننشال اللي هو ماينس جي اوميجا تي، تكامل من ماينس تاو على زائد تاو نصف. زين، هسه عندي راح يساوي طبعا هذا يطلع خارج قوس جي اوميجا، افتح قوس هنا بالبداية اعوض تاو على 2 وبعدين زائدا تاو على 2 حسب ما موجود هنا. زين، نبدأ نعوض. شو راح يصير عندي؟ راح يصير عندي exponential minus j omega tau على 2 minus exponential زائد، باعتبار انه هذا سالب تاو على 2 ويا السالب، شو راح يصير عندي؟ راح يصير عندي موجب، اذا هذا زائد j اوميجا تاو على 2، اوميجا تاو على 2.
تمام. اريد احل هذا، شو راح اسوي؟ اريد ابسطه، فمن اجل عملية التبسيط ايش راح اسوي؟ راح يساوي عندي هنا طلاب، شو راح اسوي؟ راح اضرب واقسم على 2، يعني هنا في 2/2. تمام؟ ما راح تأثر عندي على المعادلة. ايش راح يصير عندي؟ ماينس او هذا الماينس كذلك ادخل، او قبلها بالبداية ماينس 2 اي على شنو؟ على اوميجا. وش راح ادخل؟ راح ادخل الجي هنا، راح ادخل الجي داخل القوس. هنا جي، هنا اكسبوننشال ماينس جي اوميجا تاو على 2 ماينس زائد تاو على 2. هنا عندي دخلت 2 على 2، ما أثر عندي على المعادلة. طبعا هنا 2، هنا 2، فما أثر عندي. شوف هنا صار عندي 2 وهنا صار عندي 2، هنا ممكن أن تستخرج هنا يعني 2 و 2 ما تأثر عندك على المعادلة. تمام. هسه عندي شو راح اسوي؟ راح اسوي عندك احنا حتى نتواصل مع المثال. هنا السالب اللي موجود هنا ادخله على القوس. هنا السالب اللي موجود عندي راح ادخله على القوس. راح يصير عندي 2A على اوميجا. السالب دخل، شو راح يصير عندي؟ راح يصير عندك هذا السالب، هذا سالب، وهذا موجب. 2J سالب اكسبوننشال سالب J اوميجا تاو على 2 زائد اكسبوننشال J اوميجا تاو على 2. هنا يعني الزائد والناقص نقدر نقدم بيناتهم، ما راح يأثر عندي. ايش راح يساوي عندي؟ راح يساوي 2A على اوميجا 2J. نعم هذا الزائد راح يصير جي اوميجا تاو على 2 ماينس اكسبوننشال ماينس جي تاو على 2. هذا اللي صار عندي هسه حاليا. اني هذا صار لي ساعة حتى اوصل ليا نقطة، حتى اوصل للملاحظة اللي قبل شوية اخذناها. شو تقول هاي الملاحظة؟ كانت تقول عندي هذا من اريد احوله لشنو؟ لتريجومتريك، والجيبية كذلك من اريد احولها للأسية. شلون يصير عندي الدالة الجيبية من اريد احولها للأسية، والعكس بيناتهم. فهنا شوف هنا الساين شو تساوي؟ مشابهة لهذا. تمام طلاب؟ إذن 2A يساوي 2A على أوميجا. هذا هو عبارة عن ساين، تاو أوميجا تاو على 2 حسب القاعدة اللي عندنا هنا. حسب القاعدة هنا الإكس شو بمكانها؟ كان بمكانها أوميجا تاو على 2. تمام طلاب؟ هسه أريد أبسط بعد، يعني ورا ما وصلت هاي النتيجة أريد أبسط حتى يعني يسهل عندي الحل. شو راح أسوي؟ راح أضرب وأقسم على التاو.
قسم على تاو. شو راح يكون عندي الناتج؟ راح يكون عندي 2 اي تاو على اوميجا تاو نافي ساين اوميجا تاو على 2 ساين تاو على 2. وراح يساوي عندي هنا لاحظ اي تاو في شنو؟ في ساين اوميجا تاو على 2. هنا 2 المقام طبعا هنا مقام بسط، فهنا شو راح يصير عندي؟ اوميجا تاو على 2. مجرد انه حولنا هذه 2 جبناها هنا، تمام؟ ما راح يأثر عندي على أحد. زين، هسه بوع لي هنا بوع هنا صار عندك هذا ساين اوميجا تاو على 2 على اوميجا تاو على 2. هذا ما يذكركم شيء ماخذين؟ هذا صار عندي دالة السينج السيجنالز، بشارات السيجنالز هذه راح تصير عندي دالة سينج. فايش راح يصير عندي؟ راح يساوي اي تاو سينج اوميجا تاو على 2. تمام؟ هذا اخر شيء وصلنا بعد اختصارات للحل، وصلنا لهذا الناتج النهائي، وصلنا لهذا الناتج. هسه أنا إذا أريد أبدي أرسم، طبعا دالة السينج هو رسم مالتها زين. أنا هنا يعني راح أفترض الأي، راح أفترض سبوس الأي إحنا قلنا ثابتة قيمتها يعني حسب الرسم. نرسم هذا الأي، فرضا هذا الارتفاع هو 10، يعني كمثال 10 سبوس، والتاو هو 2. التاو يعني هذا العرض بيناتهم هو الفاليو مالته 2، تمام؟ يعني هنا 1 وهنا 1 ماينس 1. فإذا التاو هنا 2، هذا ايش راح يصير عندك؟ هنا 10 في 2 20، تمام؟ 10 في 2 20. إذا ارتفاع السينج مالتي هو 20، لأنه 10 في هنا أي في تاو 20، تمام؟ زين، الرسم ايش راح يصير عندي؟ رسم السينج هو عبارة عن ثابت تقريبا، يعني هذا هو السينج. تمام؟ هنا عندي الباي، هنا عندي 2 باي 3 باي والى اخره. هو نفس الشيء هنا، نفس الشيء هنا ماينس باي ماينس 2 باي 3 باي والى اخره. هذا الرسم حسب ما شفنا. فمثل ما تلاحظون طلاب، هذا المثال، هذا الرسم باي طيب. هسه حاليا راح ناخذ مثال الآخر. المثال يقول example، يقول determine example 3 هذا أعتقد. determine
transform of the function. الفانكشن شنو؟ هذا الرسم هنا 1. تمام طلاب. احنا للانفينيتي هذه الفاليو لها هي اكسبوننشال ناقص اي تي. هنا اذا هو قد يعطيني المثال هو بطريقة رسم او قد يعطيني صيغة الاف اوف تي يقول لي تساوي، واني بواحد المفروض اعرفه يعني صيغة الاف اوف تي هو تساوي اكسبوننشال ناقص اي تي اذا كانت شنو؟ شوف هنا تي، شوف هنا تي شنو؟ تساوي صفر. من الصفر، من الصفر فما فوق. قبل الصفر قيمة الاف اوف تي صفر، يعني اذا كانت من الصفر التي اقل من الصفر قيمة الاف اوف تي صفر. اذا كانت اكبر من الصفر شنو؟ اذا كانت تساوي اكسبوننشال اي ناقص تي، فاذا التي اذا اكبر من نص زيرو راح يكون عندي هذا الناتج، وتكون صفر اذا كانت تي هي اصغر من زيرو. زين، مثال بسيط طلاب. فورير ترانسفورم يساوي مجرد ان نعوض بيناتهن انفينيتي يعني ماينس انفينيتي الاف اوف تي دوت اكسبوننشال ماينس جي اوميجا تي دي تي. هنا يساوي عندي تكامل من الصفر. شوف التكامل مالتي من الصفر للانفينيتي، من الصفر للانفينيتي. نعوض مكان الاف اوف تي شنو؟ اكسبوننشال ناقص اي تي دوت ناقص جي اوميجا تي دي تي. هنا شو راح نسوي؟ مجرد ان نستخرج عامل مشترك صفر للانفينيتي. عامل مشترك شنو؟ اكسبوننشال ماينس اي زائد جي اوميجا تي في دي تي. هنا نبدأ نعوض. شو راح يكون عندي؟ يعني بعد التكامل الاكسبوننشال ناقص اي زائد جي اوميجا هو يصير عندي بالبسط الاس للاكسبوننشال اللي هو ماينس اي زائد جي اوميجا. تمام، في اكسبوننشال ماينس اي زائد جي اوميجا تي. تكامل مالتي من الصفر للانفينيتي. هنا طلاب بداية نعوض الانفينيتي. انفينيتي نعوضها بمكان تي اي قيمة، اي فاليو الاس مالته انفينيتي ايش قد يكون؟ يكون صفر، فراح يكون عندي صفر باعتبار انه هذا صفر في هذه الفاليو راح يصير عندي صفر ناقص. هسه نعوض زيرو نعوضها مكان تي، ايش راح يكون عندي؟ اي قيمة الاس مالته صفر شنو؟ واحد، فاذا ناقص وهذا راح يصير واحد. تمام، ناقص واحد اي زائد جي اوميجا. الناتج مالتي النهائي ناقص ولا ناقص زائد راح يكون عندي واحد على اي زائد جي اوميجا حسب هذا المثال.